الرباط عاصمة المغرب الإدارية ما زالت معتزة بمآثرها وحصونها التاريخية التي تروي بشموخها قصة تعاقب الحضارات. يعتبر رمضان لحظة مميزة بالنسبة للشعب المغربي، إذ تلتقي فيه روحانيات الإيمان بسلطة التقاليد والعادات. تتقن الأسواق المغربية الاستعداد لهذا الشهر المبارك بكل أنواع المأكولات التي يشتهيها الصائم. لا يملك زوار السوق أو السويقة حق المرور دون أن تستوقفهم بائعات الفطائر التقليدية كالبغرير والمسمن والرزيزة. لا يوقف إيقاع حركة البيع والشراء إلا آذان صلاة العصر، فالمسلم يوطد علاقته بربه خلال شهر رمضان، شهر التوبة والغفران الذي تظل فيه قلوب الصغار والكبار معلقة ببيوت الله. ويظل الدعاء والخشوع في الركوع والسجود سلوكاً يومياً لا يفارق الصائمين. تستأنف الحياة حركيتها بعد صلاة الجماعة، ولكن هذه المتعة غير موزعة على الجميع، فهناك حالات كثيرة تحاصرها عزلتها بعيداً عن حرارة اللقاءات العائلية في رمضان. ففي الخيرية الإسلامية بالقنيطرة بستان يأوي العجزة ليتحول إلى فضاء مثقل بهموم أناس نفاهم القدر خارج أحضان العائلة. واحد المدير قال لي والله ما تمشي غادي ندخلك هنا للخيريه، عطاني البرا شديت الطاكسي وجيت دقيت عليهم قلت لهم ها البرا تاع السي المدير. قال لي مرحبا بيا انت كتعرفها وحنا بغا نلوحوها. مرحبا بيا. هما جابوني لهنايا، اللي جابوني هنا انا بقيت معاهم هنايا واكله شاربه ما خاصني حتى شي خير. يجلسون تحت أشعة الشمس، لكننا نلمح غروبها في نظراتهم المنكسرة التي لم تعد ترنو إلى فرحة تشبه فرح الإنسان بانتمائه إلى عائلة تحميه من قسوة العزلة. الحاج ذو اليزل رجل يطل منه شموخ الزمن الماضي، لكنه يختفي بسرعة خلف وجع التجاعيد وانكسار النظرات الهاربة لما وراء مرارة اللحظة الراهنة. المرأة أنا من نهار تحكمت لي 20 عام مابقى شي جات عندي. خرجت من الحبس عريان حفيان باش غادي نلقى انا نمشي ندعيها باش. واحد قال لي راه كاين عزازة مزيانة، وانا نقول هذاك لاسيستانس عملوا تليفون للوكيل قالوا لي لا، قال لهم ديو العزازة. جيت العزازة. صمت رهيب يخفي تفاصيل كثيرة مؤلمة تفضحها العيون الحزينة وهي تنظر بعيداً في اتجاه مجهول. رجال ونساء أجبرهم الزمن على صوم رمضان دون طقوس الإفطار الجماعي على إيقاع فرحة العائلة، ولكنهم يواصلون الحياة وإن استرقوا لحظاتها من الشقوق والشرفات والممرات. الدين ديالنا هو واحد الدين اللي ما تيسمحش في الناس ديالو. المجتمع ديالنا بصفة عامة تيتكلف بالأشخاص المسنين ديالو، ولكن لا بد ما تيبقاو بعض الضحايا اللي ما عندهم لا جار لا عائلة لا إلى آخره. انا في الاصل شرقاويه ياك وكبرت في الجعد وتزوجت في خريبكه
تزوجت باقا صغير. ايوا انا كنت زوينه والراجل اللي خاضني خايب، ما زوينش هاد، ما كنتش كنبغيه، ما ولدتش. قلت ليه انت ما عجبنيش باش نولد معاك، صيفطني نمشي لعند فهمت. وعلى الاخر ما بغيتش نتزوج، بقيت نخدم مع الصغار هنا في خريوبه. خارج الأسوار يفرح بياض الجدران بصفائه، وتمتد الشوارع في المدن المغربية الكبرى مثل الدار البيضاء، ولا يمنع شموخ العمارات فرحة الأشجار بخضرتها. وإن تعددت المظاهر، فبيوت الله بالعاصمة الاقتصادية تحظى باهتمام خاص خلال شهر رمضان. لذلك يشد سكان البيضاء رحالهم إلى عدد من المساجد، وفي مقدمتها مسجد الحسن الثاني. لكن السجناء لا حق لهم في الارتماء في حضن المدينة، إنهم يكتفون بما يصل إليهم من أصداء الأجواء الرمضانية. القصة ديالي علاش دخلت هنا للحبس، قصة أنا اللي درتها بيدي بصراحة. هو واحد السيد كان صديق ديالي، كان قبل ما يسافر لبرا عطاني الكارنيت شيك ديال مراتو، عطاه ليا على اساس دار فيا الثقه، وصراحه انا اللي خدت هذيك الثقه، ما ديتوش لابونك وبديت كنستغلو، كنعطيه للناس على اساس باش ناخذ الفلوس من عندهم. ان كانت عندي ظروف، كان عندي خاصني بزاف د الحوايج نحققها ليا والزوجه ديالي. هذاك الكارنيت شيك كان قدامي، بقيت كنعطيه، كنقطع بشيك كنسيني، كنعطي لهم السيناتور، كنزورها، كنعطيهم الشيك الاول الثاني. لقيت القضيه مزيانه، عطيتهم الثالث الرابع، وحتى وصلت لواحد لو مونطون اللي كبير. هذوك الشيكات دفعوهم ليهم، السيده راجعه من برا شدوها في المطار على اساس الشيكات تفاجات. قالت لهم راني رديت الشيكات لابونك. ملي قلبوا داك الشيء لقاوني انا ما رديتش الشيك لابونك. الشرطه جات كتقلب عليا مده 15 يوم وهي كتقلب عليا، حتى لقاو القبض عليا وجابوني هنايا وحكمت عليا المحكمه شي 8 سنين، ودابا يلا دوزت فيها عامين، بقى ليا 6 سنين. تتعدد الحالات المجبرة على البعد عن عائلاتها في رمضان، وفي هذا المستشفى تخضع شامة للعلاج بعد إصابتها بالصفراء إثر انسداد القناة الصفراوية وتراكم العصارة. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس؟ شويه الحمد لله. كيف بقيتي؟ الحمد لله لاباس مزيان. مشات السخانه؟ لا مشات. ما بقاتش. Il est apéritique, le pouls est à 80 battements par minute, une tension normale, pas d'infection de paroi. إن كنفيق في الصباح إلا كان شي حد بحال هكا يعاوني، شي فرملي ولا شي حد، كنوض نفطر بحال هكا إلا قديت ناكل شي حاجة صافي، وكنبقى غير ناعسة. قليل إلا جات شي بحال هكا، إلا جات شي فرملي شي حاجة كتنوضك باش تمشي شوية، كنعاود نرجع عاوتاني ناعس. كاع داك المشاكل ديال التنفس والدوخة وشي شوية مسائل ديال البنج، صافي؟ صافي. ايوا الحمد لله على سلامتك. لقد حكم القدر على شامة في رمضان هذه السنة بالبعد عن العائلة والبقاء تحت إشراف الأطباء، وهم يراقبون أدق تفاصيل العلاج. الصباح كيجيو يصبحونا حنا الاولين يطلعوا علينا، كل وحده يسميوها بسميتها. كي صبحتوا كي دايرين لاباس عليكم، ياك ما ضركم شي حاجه، ياك ما خاصكم شي حاجه، الطبيبه كاينه، الفرملي كاين تيدوز عليك الطانسيون كل وقت، تيعطيونا الدواء. شنو بغيت؟ عايشين مخقرين، قسما بالله كنحلف لك هاد العواشر لا الحياه اللي دوزت هنا ما دوزتهاش في صغري ولا في جواجي. ما يخدوش من الناس اللي مسالمين، اللي مبشورين، اللي ما تشكيش. الحمد لله فين ما تنجيو عندها تقول لك انا ما خصني حتى شي خير، انا عايشه هنا بحال العروسه، انا جالسه في الزاويه، لان بالنسبه لي الزاويه على داش الخير تيدفق الحمد لله من فضل الله، يعني مشروحه الحمد لله الشكل اللي تيرتاح له الانسان. ولأن الرحمة لا تهجر كل القلوب، تمتد الأيدي بالمساعدة،
فريق من الممرضين والمشرفين والأعوان يحرصون على المرافقة اليومية للنزلاء، يتفقدون الأحوال، فيدب ما يشبه الحياة في أيد وأرجل متعبة، لكنها تصر على إقناعنا بأنها ما زالت تنبض بالحياة. يجيب لك الماكلة قدامك، تفضل يا سيدي، في صباح في عشية في عشاء والتبسيمة وضحكة بخير الحمد لله بخير. رمضان قاصح بزاف لان تقول بحال النهار كيدوز لنا ب4 ايام ولا 5 ايام، لان رمضان ماشي بحال الايامات الاخرين كتجمعوا فيه العائله، كنتجمعوا فيه مع الحباب والصحاب، ومره هنايا مره عند هذا، كندوزوا الجو مزيان، كنحس بواحد الاحساس اللي ما يتصورش، واحد الاحساس اللي ما تقبلتوش، وما عمري كنت فكرت شي نهار اني غنتقبلو غنطيح في هذا الموقف، وسيرتو انني كنشوف راسي باقي لي واحد 6 سنين، يعني ماشي سهله، ديجا غير دوزت عامين وقاصحه بزاف. هذا رمضان شويه داز عليا قاصح، لا عليا لا على العائله ديالي، ما تتحسش بالجو ديال رمضان، خصوصا انك انت ناعسه في السبيطار والعائله ديالك في الدار حتى هما ما كيحسوش بيه. صباح النور. صحتي لاباس؟ شويه الحمد لله. غنبدل لك البصمه. نشوف. ماشي فحال رمضان ديال العام اللي فات، يعني دوزتي مع عائلتك، تتنوضي مع الوالده ديالك تعاونيها، تتوجدي داكشي بنفسك وتجلسي مع الاب ديالك ومع خواتك تضحكوا تاكلوا. كنا المهم مساعده كانت بعدا في الدار، على الاقل في الدار تشوفها قدامك تتنوض دير الحاجه، ماشي بحال هذا العام هذا من الثالث في رمضان وهي في السبيطار وهي في المرض وهي في كل شيء. واخا تمحلنا ماشي مشكل، تتمشي في جوج طوبيسات ولا ما لقيتيش الطوبيس في بلاصه اخرى تاخذ طاكسي، وتبعد تنوصلوا تما تتلقاي بعض الخطرات الزياره انتهت، ما عندك ما دير بنادم وهو يصبر، والحمد لله واخا تكرفصنا ما كاين حتى شي مشكل. مزروب شويه الله يرحم والديكم. زيارة مريض في المستشفى ورعايته من طرف عائلته ليس بالأمر الهين، خاصة في شهر رمضان، لأن الأسرة بأكملها تشاطره المرض، فتحتاج بدورها إلى دعم نفسي حتى لا تنهار. باش غنمشيو للطبقه اللي البلوك فين يسيطر الإرهاق على والدي شامة اللذين اضطرا إلى تكييف حياتهما في رمضان وفق الظرف المفاجئ مرض شامة، فالزيارة تستنزف القوى، ولكن الأب يصر على إبداء عكس ذلك، يتحدث كثيرا ليكسر صمت الأم التي تبدو متأثرة بما حدث. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا شامة، اش اخبارك؟ لاباس لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. ما باماك شويه؟ لا الحمد لله. ومنين كيجيو عندك العائله يزوروك في الشومبر ديالك تتفرحي، يعني منين كيجيو كتبغيهم يبقاو معاك لان كيونسوك بالهضره وبالضحك شويه ويعاودوا لك شنو واقع برا. عاوني راسك بالماكله ولا ما تخرج حتى شي حاجه؟ ايوا ولا يوصيك عليه وهو الصبر دابا ان شاء الله تنوضي. ها؟ ما تفكرنا حنا قراب. لا ما نقول له تراك السلام درت معاه. الفضل ديالي من عند سيدي ربي، وهو بنيتي تخرج على خير وبخير وتكون حدايا هنا، تكون فرشه حدايا هنا، ولا سميتو واخا نشربوا عكويزتين نشربوا جميعا.
رمضان زوين من نهار اللي وليت غنصومو وقاده بيا نصومو كي صغيره كي كبيره كي شارفه دابا تيجيني لذيذ وزوين وكان نصيب الراحه في قويمي عليه. العقل اللي عندي ما نقدرش نفطر ابدا ابدا ابدا، خاصني نطلب الله يغفر لي كاع ويسمح لي كاع، ولا كنت نكذب ولا كنت نزفاط ولا كنت شي حاجه. دابا باش نتوب لله ونطلبو يسمح لي كاع نبدا ناكل في رمضان وانا قد هاكا ما تضرني حتى حاجه، ما تضرنيش المعده غير كابيكا وظهري كيضراني. تستحضر خدوج رمضان ليحضر الخشوع، فرغم كل الإكراهات هناك إصرار كبير على احترام شعائر الدين. الصباح كنوض كنجفف في البانكو وكنشقى شويه، كنمشي لهذيك المراه اللي في الفراش راقده كنعطيها اما الحليب اما دانون اما هادي اما اللي كان تنفطرها، تنحل ليها فمها ونكب ليها كيكوها الله يقبل. تنظن على انها مرتاحه هنايا، عندها علاقات طيبه مع كل المسنين ومع المستخدمين كذلك ومع المسؤولين، يعني نموذج ديال المستفيد حسن ما نقولوا نزيل اللي يرتاح له الانسان. هذا هو رمضان الثاني اللي كندوزو هنايا في الحبس، بعيد على العائله، بعيد على الزوجه ديالي والابناء ديالي. قضيه صعيبه بزاف، ان هذاك الجو ديال رمضان ما كاينش هنايا. اعتقدت هذه مده عامين اعتقدت هذا الجو، وفي النهار ديالي هنايا كندوزو تقريبا بوحدي. كنبقى جالس كنقرا شويه الكتوبه، كنقرا شويه الجورنال، كنعس شويه، يعني ما كنختلطش مع السجناء الاخرين مع هذا، يعني كنفضل نبقى بوحدي احسن. الحياة ديالي قبل ما ندخل هنايا كانت في رمضان عادية بحالي بحال الآخرين. كنسالي الخدمة ديالي، كنهبط للسويقة، كنتسالى من هنا، كنشري شهيوات، كندوز عند مول الشباكية ناخذ شوية، كندوز عند مول البغرير ناخذ شوية داكشي اللي تشهيته. بعض المرات كنخرج معايا المرأة ولا الولاد، كنخرج سوا كنشري لهم شنو بغاو، شنو تشهاو باش يفطروا. تكون الدنيا عامرة، داك الجو بوحدو ديال رمضان كتحس به، كتحس براسك على أساس رمضان كاين. وبعد الخطرات كنلعب كره، بعد الخطرات كنمشي نتفرج في شي ماتش في الدراري كيكونوا دايرين ندير تورنوا في رمضان. بعد الخطرات كنمشي نشوف مع شي صاحبي وشي حاجه كنجلسوا في جهه البحر. بعد الخطرات كنمشيو نصيدوا في جهه البحر. كل خطره فين. كما يستيقظ عشق تذوق الأكل اللذيذ لدى المغاربة في رمضان، يستيقظ فيهم عشق ممارسة بعض الهوايات خاصة قبيل الإفطار، كلعب كرة القدم أو الصيد أو مجرد الاستغراق في تأمل الكون وعظمة الخالق. فمن لهذه الأجسام المتعبة بوجع العمر من يمنحها الإحساس بالحنان وهي صائمة عن تسول رحمة الأكباد العاقة التي لم تعترف لأحد بجميل الرعاية والسهر. ولادي في فرنسا عندي 8، كلشي مجوج، كلشي ولادهم، كلشي بخير. تعيطوا علي من الناس محشوم عليكم وابوكم عنده 10 الولاد وفي الخيريه. حشموا الولاد ولاو ما كنتيش يخرجوا الزنقه. بكيت وقلت ما عندي لا ولد لا بنت، انا ربيت شي ما طحت عليه وتجي شي ما طحت عليه. دابا يا ربي حل عليا شي باب، تحل عليا هذا الباب هذا، صدت فيه ولادنا وبناتنا والجوده والكرم وكل شيء فيه. ما خدوش شويه حنه
حتى الأشياء الصغيرة تصنع فرحة الإنسان. يكفي أن نبتسم كي ننشر البهجة حولنا. ومن أجل ذلك تحضر هذه المشرفة طبقاً مملوءاً بالحناء لتخضب به أيدي النزيلات. والحناء يرمز لفرحة المرأة المغربية خاصة في الأعياد والمناسبات. بعض النساء يفضلن وضعه على شكل نقوش ورسومات جميلة، ولكن مسنات دار العجزة يمنحهن الإحساس بالسعادة والانتعاش حتى وهو مطلي على شكل خضاب. كل شيء اللي كيجي هنا مصوب ومؤدب، هذا يقول معكم. هاد البلاد السعيدة نقول لك واحد الكلمة، فيها الناس حنان وجيدين ومصوبين. عشوية امي ضعفك. عيب. بيتو واش هادشي هذا؟ كاينه زغروته ولا شويه باش تكون باش دير شويه لاباس راسك ماشي بحال لاباس عليك شويه الحمد لله. يجيو الرجاله مخيرين هكا كيديروا يبوسي لينا راسنا كيف اصبحتي كتقولي لنا لا مختارين لا ياك ما بغيتي شي حاجه يا لا اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. ما بتيش انت السهرات البارحه لا بتيش كنعرف نشطح وخانوني. ايوا الحمد لله. كي داير جود رمضان مزيان؟ والله العظيم الحمد لله. اللهم لك الحمد بحال تقولي ما صايمينش. الحمد لله. الدور ديال الجمعيه هو الايواء ديالهم، طبعا التطبيب ديالهم، التغذيه ديالهم، تيبقى داك الدفء العائلي. واخا تدير كما درتي ما غادي ما يمكنناش نوبوا على وليدات شي حد ولا نوبوا على والديه. لا جميله مامتي راه واجب هذا. انت تشميها بعدا زوينه وتصلي بها زوينه. دير لك مدوسه. تنجيو عندنا السبيطار باش نونسوها شويه. انا ما مأقلماش مع هاد الجو ديال السبيطار، مولفه غير بالدار ومع العائله. تنجيو شويه عندنا نفوجوا عليها ونخرجوها شويه باش تشوف الهواء والشمس، تاكل شويه. وجود الأخت الكبرى لشامة برفقتها يمنحها الإحساس بالدفء، فهي التي تخرجها من برودة الانزواء في غرفة المستشفى إلى حرارة أشعة الشمس المنعشة. أحيانا لا يهم ما نقوله، فأي كلام يغدو جميلا حين يطرد صمت الكآبة والتعب. والمشكله اللي عندي هو العائله ديالي بعيده عليا، كنلقى مشكل في الزياره، ما كيجيوش عندي بزاف. هنا ساكنين بعاد، ما عندهمش كيديروا تيجيو، الظروف ديالهم الماديه ما كتسمحش لهم انه باش يجيو عندي كل مره. انا عاذرهم يعني، ولاني واخا هكاك انا كنحس بهذاك الفرق انه ما كنشوفهمش بزاف وداك الشيء، حيت كيبقى التليفون هو الوسيله باش كنتصل بهم، ولاني ما كافيش. كنتمنى ان نشوفهم بحال الاخرين، حتى الاخرين حتى هما كاين اللي كيجي عنده ديما، انا مره في كيجيو. قبيل الإفطار تبدأ المدينة في توديع إيقاع حركة النهار، فترتدي كل الشوارع والأزقة لون الغروب. يغيب الإنسان كما تغرب الشمس دون صدى يؤكد قوة الحضور السابق. أزقة يعبث فيها الفراغ بألوان الجدران والأبواب والصمت المستسلم لقانون الزمن.
بينما تنتعش البيوت وتفرح باستعدادها لإعلان فرحة الصائم، وحين يمتزج الطعام بالفرح تصبح للحياة لذة أخرى لا تفسدها غير تصريفات الأقدار بإبعاد فرد من أفراد العائلة عن أجواء رمضان وسط دفء الأسرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. في رمضان كنا في الصباح ملي كنفيق كنجمع مع الوالده، جات تجمعي ليها الدار وتجمعي الفراش باش كتعاونيها في توجد الفطور وفي توجد الحريره، تديري يدك بيدها باش كتعاونيها وباش انت كتحسي بداك الجو ديال رمضان بانك راه درتي فيه شي حاجه. وبلا عام مع فتحي داوي. رمضان تاع عادي احنا بيضاء حيرة وحليوات وضحكوا مع الولاد في النار ضحكوا. وكذلك على كل حال رمضان بنتي هنا رمضان احنا بحال احنا في العزازة خاصنا نعرف اننا بوحدي في العزازة. انا صايم وصلان بيه. نساء مشرفات على المطبخ يتحولن بدورهن إلى حالات خاصة، يشتغلن في صمت لا يكسره إلا إيقاع الأواني. كنت نوجد انا الحريره ونوجد القهوه والحليب ونوجد اتاي ونوجد كيما كان خبز كيف داك الشيكار كيجيني زوين. كنفطروا بحال القاعده. الصباح كنخمل ونغسل ديك الموعمه تاع الحريره وتاكسيه ونخلي الدويره هكا كدير. بيض وتمر وحلوى وسمك خير كثير من فيض إحسان وكرم الأيدي المغربية السخية. إنها أخلاق نبينا وسلوكاته يقتدي بها المغاربة في رمضان. في النهار كنمل، كتجيني واحد ضيقات النفس، كنضيق بيا، كنحس بالدنيا تخنقات بيا، كنوصل لواحد الحاله كنشد المصحف وكنبدا نقرا، كنرتاح. ربي هداني كنبدا نقرا حتى كنرتاح، كنلقى راسي مرتاح ملي كنقراه تقريبا. المهم واحد المده كنبدا نقرا حتى كنسمع الاذان، عاد كنحبس ديك الساعه باش كنوض كنصلي عاد كنفطر. ولكن واخا هكاك ما كيبقى هذاك الجو ماشي بحال ديال برا،
ديما الجو هنا في الحبس كيكون عالم بوحدو في رمضاني مخنوق بزاف د الحوايج، ماشي بحال برا الحريه ديالك تكون على برا. كنتمنى انني نقرا القران، هذاك القران اللي شادوك كنتمنى في الجامع نقراه. فرحة التعبد والإخلاص تعلو محيا الصائمين وهم يعجلون بالإفطار. حبة تمر قبيل أداء الصلاة على هدي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. وقت المغرب كيكون الساعات لان كلشي كيكون داخل الشومبر ديالو، لي زانفيرمي كيكونوا ماشيين باش يفطروا صافي. من بعد كتكون الدنيا خاويه الساعات، يعني الا لا كان معك شي واحد في الشومبر ديالك اللي كيونسك، اما كنتي ناعسه بوحدك يعني كتبقاي متكيه، لان انت اصلا كتاكلي منين غيودن ما غتنوضيش تفطري ولا شي حاجه، كتكوني متكيه. أما البيوت المغربية فتفوح منها رائحة الحساء، الحريرة المغربية التي تتربع على عرش المائدة، وتتحول كل المأكولات الأخرى إلى مجرد حاشية لا تتقدم قبل الحريرة السيدة في رمضان. واحد من ولادك غايب او لا مريض، راك ما ترشق لك حتى حاجه، ما ترشق لك. واخا يكون جالس حداك اللي كانت هو كاع حباب سيدي ربي وكاع وليداتنا كيف وين الا كان ناقصك شي واحد من الوليدات تتكون ناقص. ماهوش تبقى مسكينه طيبه بالسخانه. عيطت ليهم. إن حلاوة التمر والشباكية وكؤوس الحليب والشاي وكل ما تزدحم به المائدة من حلويات لا يمحو مرارة الإحساس بغياب الشامة. هذاك السي حسن هو اللي تيفرق علينا الحريره، فرق علينا التمر، فرق علينا. تنقول لي لا طبسي العامر، تيقول لي والله تنزيدك. احسان تيجيبوا لكم وحنا حتى حنا كنفرقوا عليكم ونعطيوكم. خصنا نتهلاو فيكم بزاف، حنا هما ولادكم. حنا كناكلوا في الناموسه كاع بحال العرايسات دابا هكا، كل وحده حداها طبليتها. يجي الفطور في وقته، يجي العشاء في وقته، الحلوى، الشباكيه، الحريره، كل شيء. والله العظيم لا كناكلوا كنشربوا كنخرج معنا الطبله هذيك اللي في البانكو، والله العظيم لا المشاش كيلعبوا على التمر والحلوى في الطبله. لا شيء ينقص نزلاء الدار إلا حميمية اللقاء العائلي واجتماعهم حول مائدة الطعام، لكن ذلك يظل مجرد حلم يعبر طيفه ذاكرة أجسام هدها جفاء السنين. لذلك استسلمت لوحدتها وعزلتها وصمتها في انتظار عطاء يمنحها حقها في حياة طبيعية. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. هي الحاجة الوحيدة اللي زعما كنفتقدها واللي حسيت بها حتى لهاد الوقيته اللي انا هنايا في قلب الحبس عاد حسيت بها، هي الصلاة. اشتقت للصلاة وتمنيت انني كنت خارج دابا وكنت انايا عندي الحرية ديالي كوراني انا كنصلي. نمشي للجامع ونصلي، سيرتو ان هذيك الوقفة اللي كتوقف قدام الناس وفي التراويح كتصلي بالوقيته ديالهم، وانت واقف في الصف والامام كيقرا وانت كتصلي ومتخشع لله سبحانه وتعالى. بصراحه مفتقد لهذا الشيء. هنايا كنصلي غير بوحدي مع يعني قضيه شويه مختلفه، وكنتمنى انني ان شاء الله منين نخرج من هنايا اول حاجه نديرها هي نصلي مع الجماعه ونصلي في الجامع. اللهم ادخلنا الجنه بلا حساب ولا عذاب.
اللهم إننا نتضرع إليك في هذه الليلة، ليلة النفحات الربانية والعطاءات السنية، ليلة المغفرة. نسألك أن تكتبنا جميعا الآن. الحاج ذو اليزل يصلي وحده في مسجد دار العجزة، معزولا تماما عن مغرب الذكر الجماعي ومبعدا عن عبق الليالي الرمضانية. ويظل اللسان شاكرا ذاكرا حامدا مهما قست الظروف، بينما البعض لا يستطيع حتى مغادرة فراشه، إما لأنه مجبر باسم القانون البشري أو باسم القانون الإلهي الذي حول بعض القامات إلى مجرد أجساد منهكة تنتظر يدا تهبها دفء الحنان. شهد لا اله الا الله شهد محمد رسول الله. يا ربي تحضر لي قلوب المؤمنين، يا ربي تحنن القلوب عليا، يا ربي ترحم والديا، ترحمني في الدنيا وفي الاخره. كانت واحد المراه ناعسه حدايا، وكانوا شي عيالات كيجيو عندها وكنبقاو جالسين معاهم، كيبقاو مونسينات الليل وكيمشيو ينعسوا. كدوزيه شويه تيدوز عليك النهار طويل، وكيدوز حتى الليل كيدوز حتى هو طويل. ما كاين لا تلفزيون لا راديو باش تصنتي، يعني الاغلبيه كدوزي غير في الفراش ناعسه، تحسي شويه بالقنطه. وهذا كنت كنسمع بالوحدانيه، ولكن ما حسيت بها حتى جربتها هنايا. الوحدانيه قهراتني هنايا، كنحس براسي انني بوحدي وبعيد، سيرتو انني بعيد على العائله ديالي ومولف واحد الجو عائلي. دابا لقيت راسي انني بعيد عليهم، بعيد بزاف. وبعد الإفطار تستلقي خدوج فوق فراشها في جو من الهدوء والصمت الرهيب. الذكريات حاضرة في هذه اللحظات، وتعود بها إلى الماضي بحلوه ومره، والتجاعيد شاهدة على مرارة السنوات الطويلة الماضية. ما عندي مع النهضر هنايا، كاين ناس كلشي براد ومرت بديك الوحدانية وداك الشيء. واش وحدانية؟ أنا معلم النجار ما نقدرش نجلس، ما مولفش بالجلوس. العزلة الطويلة لم تنسي الحاج ذو اليزل أنه ذات يوم كان نجاراً، يضع على طاولته في الغرفة مجسماً خشبياً لمدفع تقليدي، وكأن هذا الديكور الخشبي يختزل كل الأحاسيس الكامنة في داخل هذا الرجل المكابر. الشهر المبارك رمضان تيكون عندنا واحد الجو شويه مختلف على السنه، بحيث انه تيكون واحد العدد ديال الزيارات، تكون واحد العدد ديال الجمعيات اللي تيجيو يديروا واحد التنشيط. تعرفوا بصفه عامه العمل الخيري تيكثر في رمضان. اي حفل تنبغيو نديروه تنختاروا المناسبه، لان حنا واخا تكون امكانيات عندك دائما كتحتاج للدفء ديال العائله وديال الاحباب. دائما تنختاروا المناسبه اما رمضان، اما عيد الفطر، اما عيد الاضحى، اما عيد المولد. للعيد لذة يقدرها المحروم منه، حين تجبره ظروف الاعتقال على تخيل صدى خطبة العيد وتكبيراته. سبحان ربك رب العزة عما
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. عيد مبارك سعيد. السلام عليكم. كي درتوا شويه؟ الله يبارك فيكم. السلام عليكم. السلام عليكم. إن يوم العيد بصلاته وتهانيه وبسمات المحتفلين به يعتبر فرصة اللقاء الجميل بالأحبة القريب منهم والبعيد، لقاء تصنعه حرارة المشاعر ودفء اللمة العائلية. الراس والعين هذا نهار مبروك. الله فيكم بعدا هنايا. الخير. لا الخير الناس شي جايب الحوايج، شي جايب الحلوى، شي جايب الشيكار، شي جايب بغرير، شي قالت لي راه نهار العيد غادي نجيبوا كل شيء مقوم. نهار العيد نجي عندكم ونعيقدوا معاكم. انا جات من يدكم عسل، حنا كنتشرطوا ولينا عائله وحده، كنجيو نشوفوكم نطلعوا عليكم. هاد الناس ماشي محتاجين ما ياكلوا، عندهم فين ينعسوا، عندهم ما يلبسوا، ولكن محتاجين الحنان. لان يوم العيد واخا يكون عندك كنتي بوحدك في الدار ماشي عيد، ولا كنتي مع العائله واخا تاكلي اللي كان، تيجي عنده واحد القيمه، عنده واحد المغزى. لان ملي تدخلي عليهم وتيفرحوا تيقول لك مرحبا وتعطلتي علينا، كتحسي براسك كانك وليتي واحد الفرد من الافراد ديال هاد البستان. كتدخلي عليهم واحد السرور وواحد الغيبطه اللي ما كيكونوش دائما عندهم. رائحة الحلبة والدجاج تعم أرجاء المكان قبل أن تسقى بمرقه الرزيزة التي لا تتقن صنعها غير أنامل المرأة المغربية المدربة على تحويل العجين إلى خيوط متشابكة. مشيت مع فرنسا، مشيت خدمت في خريلقه، تزوجت كي هاد العيشه اللي انا عايشه هنا دابا حيت خلال صحتي اللهم لك الحمد جاتني لذيذه على خاطري. بلاتي وجوج حمرين صافي. والحمد لله ملي كنبغيو نديروا شي عمل خير الحمد لله ربي تيفتح الابواب. مجرد ما تنخرجوا يلا كتقولي بسم الله كتبداي ربي تيسر فيه، ما كتعرفيش داك الشيء سبحان الله العظيم منين تيجي. حتى المشرفات على إعداد الطعام ضحين بفرحتهن الخاصة من أجل صنع فرحة عيد النزلاء ومنحهم السعادة بأكلة مغربية أصيلة كالرفيسة. كي بقيتي شويه شحال جيت البارح ما لقيتكش. الزوار أيضاً يتحولون إلى فريق عمل يشاركون في كل شيء، يوزعون الأكل والشراب كما يوزعون الابتسامة والفرح وكثيراً من الحب والحنان. باقي نهار ويوم دابا ولفناهم دابا مشاو في كل مكان فين هنايا كيخليو ولادهم وديورهم ويعيدوا معنا هنا. وشو هيدي؟ من أجل خلق أجواء الاحتفال كان لابد من إيقاع الموسيقى الشعبية المغربية، رقصات منتزعة من عمق المرارة وحركات تتحدى آلام المفاصل والعمود الفقري كما تنسي ولو للحظة وجع السنين. يلتقي النزلاء وهم فرحون بذلك أبناء وبنات من هبة القدر لهم لم ينجبوهم، لكنهم أبر بهم من الأبناء الحقيقيين.
بحال انا عندي امي هنايا وعندي با هنايا، وهما تا هما كيتسناو مثلا ولدهم يجي في زياره ديالهم ولا بنتهم، تينساو بان هذوك الولاد اللي عندهم ولا هذيك البنت نساتهم، ملي تنجيو حنا كيقولوا ولدي وبنتي جات عندي، ما كيعيطولناش حنا ناس او جمعيه، كيقولوا ولدي ولا بنتي جات زارتني، كيديروا فينا حنا هما العائله ديالهم، بالاخص في هذا اليوم ديال العيد. رجال ونساء جندوا أنفسهم للعمل الخيري، وباسمه يصنعون أروع المعجزات الإنسانية في زمن العقوق والنسيان. ولا ما كانتش جالسه حدانا راه غادا ما عندنا لا عيد لا والو، واخا داكشي ديال الله تبارك وتعالى ويني تا ربي راه تيبغي الراجل يكونوا دايرين به وليداته وحبابه، ما تكون ناقصه حتى حاجه. تظل بعض العيون متحجرة لا تدمع، بينما تذرف عيون أخرى دموعاً لا تغسل صور الحنين إلى أجواء العيد بين أفراد الأسرة. نهار العيد كتقص حنين وحدانيه، كنحس براسي انني بعيد على دارنا، بعيد كنحس بواحد الاحساس يعني خايب بزاف، احساس بالوحده، احساس بانني بوحدي في هذا العالم كاع، لان منعزل على العائله ديالي، منعزل على داك الجو ديال اللي كتكون ديال العيد، وسيرتو انني كنتجمعوا عند دار الوالد، كيكونوا كاع الصغار والكبار وكل شيء كيسلم على شي، كيكونوا فرحانين وداك الشيء، هذاك الجو كامل ما لقيتوش، يعني ما نقدرش نقول لكم هاد صعيبه بزاف. الرقم الاعتقال 79 ويظل البعض يبحث عن مجرد سماع أصداء الجو الرمضاني عبر الأسلاك، فاللقاء مستحيل، وليس هناك خيار غير الصبر والإيمان. نهار العيد كنتصل بهم في التليفون وكنهضر مع كل واحد كيدوزو لي، كنهضر وكنسمعهم مجموعين، هذاك انا واخا ما معاهمش ديك الساعه، عارف العيد كيفاش كيدوز، عارف الجو كيفاش كيدوز عندهم في الدار، يعني كنتخيلوا انا كندوي معاهم، كنشوف بحال جالس معاهم، كنسمع الصوت ديالهم هذو كيغوتوا من هنا كيهضروا فرحانين، كنتمنى انني كنت معاهم في وسطهم، ولكن قدر. الحركة والتنقل دون قيد أو شرط من نعم الله علينا، لكننا لا ندرك قيمة هذه النعم إلا عندما يشد انتباهنا منظر الطيور البعيدة وهي تعانق الأفق بكل حرية.